انت منيحة؟ مش حالي. كلنا منيح. صباح الخير، صباح الخير، كيفك؟ منيح؟ إيه، انت بتضحك هون وبس، هون ما بتضحك، هون تمك ما تخليه يضحك. هلا خفف شوي، في شيء طيب. مدام ماري، قلت انا شو عم بيعمل؟ اول شيء شفت الزياح عم بتزبطه، ما اجى ببالي انه عم تعمل اسمه هيدا شو اسمه؟ keyboard، هيدا keyboard يعني. No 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 no، شو بتسموه بس تشوفوه؟ بيانو. انت بتقولي بيانو، انت شو بتقول؟ انا بيانو. بيانو. بيانو، بيانو. ايه البيانو يعني كل الآلة بالخشب مع هول، بس هول اسمه clavier. اللي هم ايه اسمه clavier، le clavier du piano. Le piano كله هيدا الخشب وكل شيء. ايه بس هيدا لوحده clavier. Clavier بال keyboard، clavier بالهيدا، بالبيانو، بدك اياه. ايه نا نا نا. وين حق ال 11 غيره؟ طلع فيهم. معك. بلشت هيهات هيك، هيدا التم. هون ورا، هيدا التم، هون ورا. Okay؟ اجت مسكره، بدها تجي هيك. ليك قد ايه بعد عندك مجال. هلا من بعد ما نخلص ال vocalise بدك ترجع تعد لي اياها. انا لو ما بدي توصل واشعتك قد ايه بتوصل لبعيد ما بحكي. لي كثير. ايه اما لا، والمسطره بدها تمشي. انا قبلان يا مدام، ما عنديش مشكلة. ايه يلا. لعندي. ليه قدي؟ اجت ضحكت. لا ما كانش من الشيء، لا. مدام ميري، بس وقف لك على الباب هيك قناطي. مدام كيف كان بالايفال امبارح؟ شفتك عملتي لي هيك، بس انه بس والله كان لا اسم الله ماشي حالك، بس منشف وجهي على البحر الميت، مش قادر افتح كثير. ايه هيدا يعني هيدا نشفه. بس اقعد محلك. يا بعمري. شو حلو هيدي الحجة، اقعد محلك. اخ يا بطني، اخ يا بطني. هيهات يا ابو الزلوف عيني يا مهوليا. الله حلو. هيدي شو لها طعم؟ بس الموال ما حلو مع الايدين بالجيب. يلا يلا. هالشمس طول نهار طالعة بعيني. حلو. يلا افتح عن جديد. أوف. أوف يابا. شو الحركة؟ راح النفس، راح النفس، راح النفس. ايه لأنه نايلون. لا بدي، انا عم ركز عليك يا مدام. ايه ركز. خليني اقول، ارجع اقول افتحي تمك. شو حلوة. يلا يلا عن جديد. ما مدام بتعرفي فيها او كيف بدي افتحها صوب الاه؟ مش عالية؟ هيك كانت امبارح. حبيبي او صوب الاه تفتح، ولما بيكون في او فوق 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 كمان الاو صوب الاه. هلا بدي فرجيكم. ميرسي مدام. اهلا وسهلا فيك، بس please بدك tu vas prendre en considération شو بحكي. Cupcakes. ليك شو موضوعي؟ شوكولا العيد. ميرسي مدام. مدام هيدا في شو يا قلبي؟ الصخر عم يشتكي. لا كمان الشباب حرام. الاخضر. هيدي ميكي. كله شوكولا. ايه c'est du bon chocolat. voilà. sugar free. نسي sugar free. اضحكي للموسم. voilà. الو ظريف. هلا voilà. لا كلكم تستاهلوا، لانه بالفعل عم تتعبوا وعم تشتغلوا كثير منيح. بس الاستاذ شو بده؟ بس صرنا نفتش على، اول شيء كنا نفتش تفتحوا تمكم، صرتوا تفتحوا تمكم، بس بدنا نفتش كمان كيف ننتبه على فتحه التم تضاين معنا. مثلا هو ما عم بتضاين معه، لانه بس يوصل لفوق عم بيختنق وعم بيروح. ليه؟ لانه ما في sport زيادة. انا لاحظت رجينا عم نرقص rock and roll، نفس. تفضلوا شباب. يلا تعالوا شوف يلي بدي. نسيم نسيم. خلونا هي لمروان. تعالي كلهم كلنا هيك نقعد هيك كلهم كلهم فرد منظر. كيف كنت بال prime؟ انت بال prime كنت منيح؟ حلوين. ايه لبق المصري؟ بهنيك لانه مش معود مزبوط تغني هالمصري، ومشي حالك. حلو الواحد ينوع ويجرب. ان شاء الله كون نجحت يعني بهال إيه ما في مشكلة، ما في مشكلة. طيب. كله الفضل لخينا عباس عطينا بجنن عباس، بجنن، عم بيشتغل sérieusement وانتم عم تشتغلوا sérieusement، والاحلى من هيك انه عم تساعدوا بعضكم. هاي كثير مهمة. الإي ما تسكرها كمان، خليها. لا فتت لجوا، سكرت. لا عم تعصب، اتركها. ايه لبرا لبرا، من يوم ورايح كل شيء لبرا. عم بسأله انت بتعرفهم مروان؟ لا هلا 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 عم تتعلموا مزبوط. okay. ري بعدة انزلوا دو. ري دو, دو سي. سي mineur. بخلي اثنين dièse الفا والدو، وشو بزيد قبل اخر نوتة؟ ري مي فا صول لا سي دو ري، بزيد دو dièse قبل الاخر نوتة.